اخي اختي، شي حاجة كسميتها الثقة ما بقاتش، شي حاجة كسميتها الثقة ما بقاتش اصاحبي. ما تبقاش تثيق وما تبقاش تثيق، سواء كنتي بنت ولا دري صغير، شحال ما بغى يكون في عمرك وكتفرج فيا دابا حاليا، ما تبقاش تثيق اخاي. من غير الوالدين ديالك ما تبقى تثق في حتى شي واحد، من غير الوالدين ديالك ما تبقى تثق في حتى شي واحد. راه ما تقوليش عندي صاحبي غادي يموت معايا في اي حاجة وعندي صاحبتي غتموت معايا في اي حاجة. قسما بالله، قسما بالله، من غير الوالدين ديالك والله ما كاين اللي غادي يعقل عليك، من غير الوالدين ديالك والله ما كاين اللي غادي يعقل عليك. لذلك الاخوان كنقولها وكنعاود نقولها لكم، شي حاجة كسميتها الثقة ما بقاتش، شي حاجة كسميتها الثقة في العالم كامل ما بقاتش. ماشي غادي نقول لكم غير عندنا هنا في المغرب، لا، وانما انا جمعت العالم كامل. من غير الوالدين ديالك ما تعقل على حتى شي واحد، ما تقولي لا صاحبي لا صاحبتي. كما كيقول واحد المثل، الصديق وقت ضيق. لذلك خويا اختي، شي حاجة كسميتها الثقة ما بقاتش في العالم كاع. انا نعطيكم 2%، 3% في العالم كاع، قليل فين طيح بنات الناس وقليل فين طيح في ولاد الناس. لذلك الا طحتي في شي ولد الناس ولا بنت الناس كتموت معاك في اي حاجة وكيموت معاك في اي حاجة وما كيطلب منك والو، لذلك كنقول لك احتفظ به، احتفظ به وتهلا في داك الانسان، حقاش قليل وقليل وقليل بزاف من تلقى بحالو، والله ما تلقى بحال داك الانسان بالله.